बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। अब वो आने लगे हैं जिनका आपको इंतज़ार था। अब आपके सामने मिस्र से तशरीफ़ लाने वाले हमारे मेहमान अब्दुल लतीफ़ क़बील हफ़िज़हुल्लाह तशरीफ़ लाएँगे। अल-आन उनादी शेख अब्दुल लतीफ़ क़बील हफ़िज़हुल्लाह युनव्विरु क़ुलूबना बितिलावतिल क़ुरआन बिसौतिहिल जमील फ़ल्यतफ़ज़्ज़ल मशकूरन अश-शेख अब्दुल लतीफ़ क़बील हफ़िज़हुल्लाह वरअह। تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. ما شاء الله سبحان الله. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا. سبحان الله. اللهم زد فزد. شاء تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله في صوتك. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سرجا وقمرا
عبد اللطيف قابیل माशाअल्लाह खामोशी सुने फिर आप जो है ना वहीदा कुरान कुरान खस्ता भी बोलो खामोशी सुने कुरान से तो कुरान मुक़द्दस जो है आप सुने नारा लगाने की कोई ज़रूरत नहीं। وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا وعباد الرحمن وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما माशाअल्लाह وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما وعباد الرحمن
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا
والذي أخرج المرعى أخرج المرعى فجعله غثاء أحوي سنقرئك فلا تنسى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوي سنقرئك فلا تنسى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوه سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوه سنقرئك فلا تنسى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى صدق الله